جبينها كأنه ليمون وريحان. تصبحين على خير يا ملكتي، تصبح على خير في قلبي، أنت حياتي. تمنيت لها حلما ليلك، غدرت جناحها الملكي، أوصدت باب غرفتها الملائكي. حين أخفى الباب جمالها عن عيني، ربما أخفت جدران غرفتها سحرها عني، لكن نورها باق في روحي، يسكن كل حنيني. ألصقت ظهري على بابها المقفل، ولم تغادر يدي حلقتي بابها المقفل. أغمضت عيني، ارتسمت على شفتي ابتسامة الأطفال. ها هي ملكتي تسقيني الحب كشربة العسل، أغازلها أهدي لها الورود والهدايا والقبل، وها هي تكلمني تبتسم لي، تضع يدها الحريرية على كتفي. ما ألطفها، ما أدفأها، وما أشقاني، وما أبرد روحي لولاها. فجأة تسلل ضوء الشمس بين الأوراق المرتجفة، تذكرت إنها طيف خيالك بعالم خيالي. تذكرت إنني رسمتك بلوح بالي، ملكة خيالي المتوحدة، لقصره البغداد وزرابيه الفارسية، لصحرائه العربية، لشطآنه الهندية وقصصه الفرنسية. فمثلك لمثل أسطورة خرافة، قصة حب محرمة. حزنت، تأسفت، أرسل صدري سفرات الألم، سال دمعي على خدي، أيقنت هلاكي. قمت عن الكرسي الخشبي العتيق، من تحت شجرة القيقب المتوحدة في مدينة البارسة. غادرت الحديقة مهموما مكسور الوجدان، تصحبني أوراق القيقب المتساقطة، يرهقني سؤالي عنك أين هي، وشوقي لك يعذب روحي. لما هي محرمة علي كالخمرة في ديني؟